إنه كثير بنحب بعض وكثير مناسبين لبعض وكثير بدنا نعيش مع بعض. احكي أنت. نحن تعرفنا على بعض بدوما، بمظاهر بدوما. حصار. كنا محاصرين سوا بنفس البيت. تعرفنا على بعض، أول ما شفنا بعض ما طقنا بعض. أنا ما طقته بس. لا أنا كمان ما طقتك وقتها. أنا كثير ما طقته، كثير أخذت عنه فكرة غلط، بس طلع بالعكس. بس بدي أقول شغلة، إنه أنا أختي وجوزها تعرفوا على بعض بمظاهرة، وبابا وماما تعرفوا على بعض بمظاهرة كمان. عيلة. أنا كثير بخاف عليه. كثير كثير. هلا كنت عم بحكي لندى هالحديث. كثير عندي وساوس مخيفة. قبل ما نكون نحن بعلاقة مع بعض ما كان عندي أي شعور بالخوف، بس هلا هيك صار في خوف على علاقتنا أكثر من خوف على حالنا كأفراد. يعني أنا كنت ما عندي مشكلة يوقفوني قبل ما نخطب مثلا أو نحب بعض، بس هلا صار عندي مشكلة إنه بخاف عليها. أنا فلسطيني، أنا سوري. أنا عربي يا جحش.